الرحمن الرحيم. كما تلاحظون الأجواء عالمية هنا بساحة باب الحد قبل المواجهة المنتظرة بين المنتخب المغربي ونظيره النيجيري. اليوم متفائلين قدام نيجيريا باش غادي نحققوا نتيجة ديال 2-0 وغادي نمركي الكعبي اليوم 2-2 ان شاء الله يا ربي. وتحية لكاع الجمهور المغربي من طنجه للكويره، وتحية لمريكوس ومريكوس ومريكوس. ذكرى كل لسان، ذكرى كل لسان، بالروح بالجسد هب فتى لب نداء في فمي وفي فمها وقطر نور ونار. هيا للعلا سعيا، نشهد الدنيا أن هنا نحيا بشعار الله الوطن الملك. هذه رسالة للجماهير المغربية، كونوا متفائلين وإن شاء الله غادي يجيبوا الفوز. ما تخافوا ما تدهشوا ما تشع. 3-0 كما قالتها، 3-0. شحال؟ 3-0 إن شاء الله. وحكيمي ودياس، اي اي اي، و vive le Maroc و vive وجدة وتحياتي. Vous, le score Moi, je pense qu'on va Ce gagner. match. Je pense qu'on va gagner 3-0 aujourd'hui. Tu es 3-0. optimiste? Ouais, non, même pas. On est meilleur qu'eux. On est meilleur qu'eux. Tu viens de l'Europe ou bien tu viens ici? Ouais, moi, je suis du sud de la France. Je suis un Toulousain. OK, bon courage. شنو توقعك النتيجه ديال اليوم؟ التوقع ديالي النتيجة ديال اليوم 2-0، غيماركي ابراهيم دياز والكعبي. حنا متفائلين من الاول، الكاس غادي يبقى هنا وديما مغرب. وكما كتشوفوا اللاعب رقم 12 دائما حاضر، من ابطال من جنود الخفاء، كيساند المنتخب ديالو. وحنا تايقين في اللعابه ديالنا، لعبوا هذاك النهار bon match، ماتش عالمي، والكاس غادي تبقى هنا. واليوم عاوتاني غادي يلعبوا واحد ماتش ما يخلعنا لا اوسيمين لا شاكويزي لا لقمان. حتى حنا عندنا لعابه تبارك الله عليهم، عندنا الحاج مزراوي تشابو ليه، وعندنا حكيمي، وعندنا دياز، وعندنا بونو، وعندنا جميع الفرقه. حنا تيقين في اللعابه ديالنا، الكاس غادي تبقى هنا وديما مغرب. توقع ديالك النتيجه ديال اليوم؟ 2-1. انا كنقول راه pour la deuxième fois كنقول لك 2-1، ان نيجيريا صعيبه. 2-1، المغرب غيربح بطبيعه الحال. والكاس راه هنايا، راه ما غاتمشيش، راه باينه الامور باينه. راه هي الجماهير شي شويه تفرح شي شويه، الامور تولي الحمد لله. بغينا نيجيريا صعيبه، faut faire attention. نيجيريا راه ماشي فريق اللي ساهل، ولا نيجيريا راه فريق قوي واللعب ديالهم راه بوحدو. المغاربه عاوتاني راه موفر لهم جميع الشروط، شنو خاصهم؟ كلشي موجود، كلشي هذا، خصهم يلعبوا الكره. ما باقيش غنبقاو نتباكاو، البكا ما بقاش دابا. في la dernière minute راه خصنا الامور تكون هي هذيك، ونتمناو النجاح ان شاء الله وما يكون على خير ان شاء الله. شكرا للقناه ديالكم، merci bien، شكرا. الماتش ديال اليوم؟ وشنو نقول لك، الحمد لله الاجواء زينه، كل شيء الحمد لله، كل شيء بالمستوى الحمد لله. حنا ما بقى لنا كل شيء بخير على خير. زمان احلى زمان، احنا مع الزمان ولكن احلى زمان، كل شيء الاجواء مزيانه، كل شيء الاصدقاء ديالي هما معايا الحمد لله، ناس مراكشيين، ناس من الدار البيضاء، من انحاء العالم الحمد لله حاضرين لهذه المقابله امام المنتخب الوطني امام النيجر اللي تاع نيجيريا اللي ما ساهلش، ولكن حنا الحمد لله عندنا منتخب مستوى وشكرا. Yeah.